محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مال ماح منج رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم طه مجتبى طاسين حميم مصطفى ياسين أولاد مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح